Our next category is film editing. الافلام كتولي فن من مورا المونتاج. هاد الدومين اللي غالطين فيه بزاف ديال الناس. المونتاج ماشي هو تعرف كيفاش كتخدم السوفت وير ولا تحط اللقطه ورا الثانيه. المونتاج هو السحر اللي كيعطي الروح ديال الفيلم. معكم الحسن امواج، وهذه ثاني حلقه اللي غادي نهضروا فيها على الفيلم اديتين. الاديتين كيف ما كنعرفوا كاملين هو فن ترتيب اللقطات بواحد التسلسل زمني معين، واللي كتعتبر مرحله من اهم مراحل البوست برودكشن. هذه المرحله اللي كتكون من بعد التصوير واللي كيدخل فيها الاديتينغ، الكالر جريدينغ، الفي اف اكس، الميوزك والساوند افكت. الاديتينغ هو جوج ديال الانواع، لينير اديتينغ والنون لينير اديتينغ. اللينير اديتينغ او المونتاج الخطي هو اللي كيكون ماخوذ اونلاين، يعني الاختيار ديال الفوتج والانتقال من مشهد لمشهد كيكون ماخوذ من الكاميرا دايركت وفي نفس وقت التصوير. وغالبا هاد التكنيك ممكن تستخدم في اللايف بحال ماتشات ديال الكره، البرامج التلفزيونيه والايفنت. والنون لينير اديتينغ هو اللي كيكون اوفلاين، يعني اننا كنصوروا ومن بعد كنديروا المونتاج وقت ما بغينا. ولي سوفت وير ديال النون لينير اديتينغ معروفين بحال بريمير برو، فاينل كات ودافينشي ريزولف. خلينا نرجع شويه للور ونشوفوا قبل ما يكونوا هاد السوفت ويرز كيفاش كان كيتخدم الاديتينغ. اول ما بداو الافلام كانوا وان شوت، مشهد واحد اللي المده ديالو ما بين دقيقه حتى لجوج دقائق، بحال فيلم ووركرز ليفين ذا لوميير فاكتوري. هذا الفيلم ديال لوميير برادرز واللي كان في 1895. هذا الفيلم اللي فيه مشهد واحد ديال مجموعه من العمال خارجين من واحد المعمل، وكانت هذه هي الطريقه ديال الافلام شحال هذه، ما كانش فيهم نهائيا مونتاج. تبدات الفكره مع واحد السيد اللي سميتو جورج ميليس في 1896. وهذا السيد اللي كان الكونسيبت ديالو انه كيصور واحد المشاهد مسرحيه بواحد الطريقه ماجيك اللي كيستعمل فيها الاديتينغ. فكان كيصور جوج ديال المشاهد في نفس البوزيسيون وكيلاصقهم. طبعا تقدر تضحك على هذا الشيء ويجيك عادي جدا، مي هذا الشيء راه كان في 1896، يعني 124 عام قبل. وفي 1908 جا واحد السيد اللي سميتو ديفيد واك غريفيث. هذا المخرج اللي ساهم بزاف في التطوير ديال السينما وحول الفيلم من النمط ديالو التقليدي اللي هو مشهد واحد لمجموعه ديال المشاهد مختلفه ومونطيه بواحد التسلسل درامي. ومن بين الافلام ديالو دالون لي فيلا، هذا الفيلم اللي كانت المده ديالو 10 دقائق تقريبا، واللي كانوا فيه 3 ديال الاحداث مع بعض في نفس الوقت. ديال واحد الشفاره كيتسنى واحد الراجل حتى كيخرج من الفيلا ديالو وكيدخلوا باش يهددوا العائله ديالو، في نفس الوقت الام كتصل به وكيرجع باش ينقذهم. وكتوقع واحد الحبكه وواحد السسبانس ما بين ان هادوك الشفاره اللي كيحاولوا باش يشدوا الام والبنات وما بين الاب وهو راجع في الطريق. وهنا غريفيث كيستعمل واحد التكنيك اللي مازال كنستخدموها لحد الان واللي سميتها الانتركاتين، واللي هي الدمج ديال بزاف ديال الاحداث واقعين في نفس الوقت ولكن في اماكن مختلفه. وهنا بداو كيكتشفوا الاهميه ديال المونتاج ستوري تيلينغ، وبداو المخرجين كيهتموا به اكثر لانه هو اللي عطاهم الحريه انهم يصوروا في اماكن مختلفه وكذلك ياخذوا الوقت الكافي باش يعبروا على ستوري ديالها. في 1915 كان اول فيلم مطول، هذا الفيلم اللي كان ثوره في عالم السينما هذاك الوقت، واللي كان فيه 193 دقيقه، اي ما يعادل 3 سوايع وربع. هذا الفيلم اللي كان سميتو The Bird of a Nation ديال غريفيث، واللي كيهضر على العلاقه بين واحد جوج ديال العائلات في الحرب الاهليه اللي كانت في امريكا. واحد الحاجه مهمه هنا، الافلام شحال هذه ما كانوش كيتعبروا بالوقت، فكانوا كيتعبروا بالفيت او بالمتر ديال هذاك النيجاتيف، وعاد بواحد العمليه حسابيه كيرجعوه للدقائق. 100 فيت هي 300 متر تقريبا، كتساوي 4 ساعه. ملي بديت كنهضر على التاريخ ديال المونتاج وانت كطرح في بالك واحد السؤال اللي هو كيفاش كان كيتخدم الاديتينغ شحال هذه، خصوصا ان كنهضروا على واحد الحقبه اللي ما بين 1890 وبدايه 1900، فقبل عصر الديجيتال وما كان لا ادوب بريمير لا فاينل كات. المونتاج هذاك الوقت كان كيتخدم بشكل يدوي بتقطيع المشاهد ديال النيجاتيف بالمقص، وهنا منين جا المصطلح ديال الكات في الاديتينغ وكيلصقوا مشهد مع مشهد. وفي 1930 جات واحد الماشين اللي سميتها الموفيولا.
هاد الماشين اللي كانوا كيحطوا فيها جوج ديال البوبينات، وحده اللي فيها الفوتج وحده خاويه، هي اللي كيكون فيها الراندر ديال الفيلم. اول حاجه كيدير الاديتور هو كيدوز النيجاتيف من واحد الموتور اللي كيساعدو في الدوران، وكيدوزو من تحت المونيتور اللي هو عباره على واحد المكبره اللي كتكبر هذيك ليماج ديال النيجاتيف اللي كيكون ضارب من تحت هاد الضوء باش كتبان واضحه، وكيربطو بهذيك البوبين اللي خاويه، وكيبدا كيدور وكيشوف في المونيتور وكيطراسي الان والاوت ديال اللقطه، وكيدير الكات بواحد التولز اللي سميتها سبليسر، وكيلصق مشهد مع مشهد. وكيبدا خدام بهذه الطريقه حتى كتعمر هذيك البوبين اللي فيها الراندر، وهنا كيكون عندنا هذاك هو الفاينل فيلم. وسنوات من بعد ظهرت التلفازه وتغيروا حتى الشكل ديال الكاميرات اللي ولاو كيخدموا بلي كاسيت، وهنا فين بدات الموفيولا كتراجع شي شويه. وفي 1970 ظهرت واحد الماشين جديده اللي سميتها ستيم باك اللي كتخدم بنفس الميثود تقريبا ديال الموفيولا. هاد الماشين اللي بقاو القنوات التلفزيونيه تقريبا كيخدموا بها حتى ل 2010. و19 عام من مور ستيم باك كانت البدايه ديال طريقه الايديتينغ اللي كنخدموا بها في وقتنا الحالي. واحد النهار في 1989 الشركه الامريكيه افيد كتعلن على اول سوفتوير ديالها اللي هو افيد 1 اللي كيخدم في الماكنتوش سيستم. We've done it. It's called the Avid 1 Media Composer. I'd like to show you the system right now. كان هذا شويه ديال الهيستوري على الايديتينغ، ودابا غادي ندوزو لواحد السؤال مهم اللي هو كيفاش كيتخدم الفيلم في المونتاج. لانه الفيلم ماشي بحال اي فيديو عادي، بعض المرات كتخدم فيديو فيه 5 دقائق كياخذ منك وقت كبير باش تبني السيكونس ديالك. الحراك كنهضروا على فيلم اللي ما بين ساعه ونص حتى ل 3 السوايع، واكثر من 50 ساعه ديال الفوتوج اللي مصوره. فضروري الخدمه هنا كتكون بواحد ستراكشر، واللي هي اول مرحله كيبدا بها الاديتور هي الاسامبليكات. هذه المرحله اللي كتكون فيها سيلكشن ديال الفوتج، لانه كل مشهد كيتصور بزاف ديال المرات فكياخذ احسن تيك في كل مشهد، وكيبدا يبني في التايم لاين ويرتب الاحداث ديال الفيلم على حسب السكريبت. عموما الاسامبليكات كتكون هي الفيرست درافت ديال الفيلم، وغالبا هذه المرحله ما كيكون فيها غير اديتور بوحده، ومن بعد كيجي المخرج وكيدخلوا في المرحله الثانيه اللي سميتها الراف كات. وهذه هي اهم مرحله، لانه هنا فين كيبدا الفيلم ياخذ الروح ديالو بالتاتش ديال المخرج. فكيشوف هذيك الاسامبليكات اللي دار الاديتور في الاول واللي هي عباره على الفيلم مرتب فقط، وكيبداو يخدموا على الدوريشن ديال اللقطات، مثلا كيطولوا من هذه اللقطه وينقصوا من هذه اللقطه، كيشوفوا الاحساس اللي غادي تعطي. وعموما في هذه المرحله كيكون التركيز على الريتم ديال الفيلم، لانه الريتم ديال الفيلم اكشن ماشي هو الريتم ديال الفيلم كوميدي، ماشي هو الريتم ديال الرومانتيك فيلم. ومن بعد كندوزو للمرحله الثالثه واللي كتسمى الفاينل كات. هذه المرحله اللي ما كنقيسوا فيها حتى شي حاجه في ستوري، ما كنقيسوا حتى شي حاجه في الريتم، كلشي كيبقى هو هذاك، وكيكون فيها التاتش ديال الاديتور اللي كيركز في الديتيلز. فمثلا كيشوف واش استعمل كل كات في بلاصتها ولا لا، كيتاكد من الترانزيشنز واش انتقل من مشهد لمشهد في الوقت المناسب، لانه الاديتور بروفيشنال ما كيحسكش بالانتقال من مشهد لمشهد. ملي كيسال الاديتور من هذه المرحله كتكون سالات المرحله ديال المونتاج، ومن بعد كندوزو للفي اف اكس الا كان الفيلم فيه الفيجوال افكتس، الكالرينغ، ساوند ديزاين والميوزك كومبوزيشن. كل مرحله من هذه المراحل كتكون مضبوطه بدقه، ومن بعد كان اكسبورتيو الفاينل فيلم. كانوا هادو هما اهم المراحل اللي كيدوز منهم الفيلم في المونتاج، وكيفاش كيخدم الفيلم اديتور. واهم حاجه خاصها تكون عند الفيلم اديتور ماشي هو انه لاقي مشهد مع مشهد، هو كيفاش كيبني السيكونس ديالو، وكيفاش كينتقل من مشهد لمشهد بلا ما يحسك انه انتقل، وكيفاش كيوظف الكات كل كات في بلاصتها، لانه كل كات عندها واحد المعنى في ستوري تيلينغ. وباش ما نطولش عليكم بزاف، هذا غادي يكون هو الموضوع ديالنا ديال الحلقه الجايه ان شاء الله، اللي غادي نشوفوا فيه الانواع ديال الكات، كل كات شنو كتعني وشنو الوقت المناسب اللي نقدروا نستعملوها فيه. وكيف ما ديما كان معكم الحسن امواج. الى عجبكم هذا المحتوى ما عليكم الا تدعموني بلايك وبسبسكرايب وتبارطاجيوه مع صحابكم اللي تعاهم الفائده. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.